على مدد. بصحة وراحة. مرة واحدة كنت خلصت بروسي في الطريق اللي ما عقلتش. علاوي كي داير؟ هانيه شي مزيان. ها هو السيد، ها هو. الصباح وانا كنقلب عليك العلاوي. هذا هو مول الكليو ناضي، تقريبا شي 2010 ولا شي 2009. شو هاد الطوموبيل كي دايرة؟ حوت عاجب بحال هذاك كناكلو في مراكش، درت بلي راه من بحال الشوايه الطبلة. نقفو نديرو l'essence. شكرا شكرا شكرا. واك معلم صربي عمري وانا نخلص. زيد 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 زيد. الله يتي عمرك يا والله. اي اي صباح الخير عليكم العشران، كي دايرين العلويين؟ توحشناكم، كلشي مزيان. ها كيجي لينا الدراري الله يلا نهار كبير هذا. فين عاوتاني درت هاد la vidéo هذا. ايوا الدراري اليوم حنا شادين على الصويره ان شاء الله، الله يسلمنا بخير وعلى خير. باقي لينا تقريبا واحد شي ساعة ونص، ساعة ونص ديال الطريق ونوصلوا ان شاء الله. نتمنى تكون la qualité نتاع التصوير تكون زوينة والمايكرو يكون زوين حتى هو. راه حنا غاديين كنقادو في المسائل ديالنا، نتمناو الخير ان شاء الله. كاروني البلايك هنايا ما كاينين 60 80 خط متصل. ايوا صبرنا وحنا غاديين صابرين. تقريبا راه خرجت مع شي 9 باش خرجت من الدار. هادي راه 10 قل قسمين وباقي يلا قربت لشي شهوة، ولكن الحمد لله. الدراري واحد القضية بعدا نسيت ما قلتها لكم، شكرا بزاف على ال support والله يا خوتي، لا شكرا بزاف les commentaires ديالكم. عرفتي راه داكشي والله خوتي الا كيموتيفيني باش ندير الفيديو قسما بالله. شكرا بزاف على les likes ديالكم، شكرا بزاف les abonnés اللي تزادوا جداد. مرحبا بكم في la chaîne، ان شاء الله غنبقاو حتى نوصلوا ل 1 مليون ان شاء الله، على طريقه نيبه يعني من طنجه للقويره وداخل المغرب وخارجه. تحية للمغاربة وتحية لنيبه. اي كسيري عفاطه المكي بلاصيه بلاصيه بلاك 90 غادوبل واخا يكون 18 اخويا. اوروب اوروب يا الطار. البارح حطيت لكم واحد story في انستغرام، by the way هذا هو الانستغرام ديالي، دخلوا ديروا follow. راه كنحط des stories واللعيبات تاع les voyages قبل ما نديرهم كنحط destination ولا كنحط question بحال هكا. حطيت لكم البارح ما عرفت فين بغيتوني نمشيو، وجاوبني واحد الدري الزيرو، تحية لك اخويا الزيرو، قال لي الكركارات. ايوا سيدي exclusive ان شاء الله الكركارات غيكون فيفغي، ما عرفتش امتى بالضبط ولكن راه فيفغي ان شاء الله. من مراكش الصحراء كركارات نرجعوا في حالاتنا. علاوي كي داير؟ هانيه شي مزيان؟ ناقص كيجي مع البرد حرارة ياك. درنا شي جوج قهوات. انتم الدراري كندير لكم ستوريات في انستغرام، دخلوا الانستغرام فولوونا. يا بسم الله توكلنا على الله. ايوا شربنا قهوة الدراري كالعادة، راكم عارفيني انايا مع القهوة، انا ضروري قهوة ضروري مع باش يلاه الدماغ ديالي يتحل واحد شوية. ومن بعد احنا عاوتاني شادين الطريق مشيو نعيشو شوية الاجواء ديال تاكناويت و ناكلو شوية الحوت ونضربو شي دويره في البحر. تبارك الله ما شاء الله. صراحة هذه هي الطريق اللي زوينة واحد شوية، في الطريق تاع صويره quand même فيها شوية تاع الفيراجات، فيها هاد المناظر هادو زوينين. اما البديان تاع من مراكش لشيشاوه ما كاين طريق عادية، ومن شيشاوه عاوتاني زيد واحد المدة حتى كتوصل لهاد الفيراجات هادو. ça va ماشي شي فيراجات ولكن المهم طريق زوينة تبارك الله، deux voies تمشي مرتاح، 100 ديالك غزال يا سلام سلم. الطريق كاملة باراجات، تقريبا راه دزنا على شي 6 تاع الباراجات، دزنا على واحد تاع البوليس وشي 5 تاع les gendarmes. غاديين بشويه، ايوا بنادم اللي بالسلامة وكيمشي بخير وعلى خير ورجع بخير وعلى خير، واخا يتعطلنا شي شوية ولكن ماشي مشكل. اللهم تعطلوا توصل بخير وعلى خير، ولا تمشي بزروب وتعطل بمرة كاع. الله يجعل السلامة، توقع لك شي حاجة في الطريق. ايوا خويا راه الطريق هادي راه ماشي ديال 60 بالرجوله، تقول لك الطواله هذيك لا عفوا، ولكن لا خويا تكالما. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اذا مدينة الصويره يا السادة، ما بقى لينا والو ندخلوا الصويره. يا سلام يا سلام، بارك الله ما شاء الله. quand même هنا بعدا سرح عويناتك واحد شوية. مرة واحدة كنت خلصت دروسي في الطريق اللي ما عقلتش منين بالضبط، في الطريق اللي كتجي من سيدي كاوكي لامسوان. الصورة المهم procès ماشي procès، ولكن المهم تخلص داك ال procès الاخر راكم عارفين، ماشي مشكل، خيرها في غيرها. واحد مول الطاسي هو اللي سبب لنا في هذا ال procès هذا، بداير بلاكا 90 وغادي بشوية عليه عصبني. كاينه واحد الدورة وما رديتش البال لخوتنا في الله، فهمتي، غادي بشوية وتيحبس في الفرانو، مشى انا غادي وكنحبس في الفرانو ومن وراه الطريق مزيقه، ما يمكنش عندك خط متصل، عندك حل واحد هو خاصك تدوبل. sinon البلاكيت اللور الله يعاونو، غادي هو وتيفراني كراتيت عمرت دوبلت. ايوا انا عمي البوليسي قدامنا قال لي وقف، عطاني واحد الجائزة تاع احسن متسابق، قال لي هاك غادي تجامعك بصحتك. كمدناها ومشينا وصلنا لامسوان بخير وعلى خير. ال barrage الاخير الى مدينة الصويره. السلام عليكم. ايوا الحمد لله حنا وصلنا الصويره بخير وعلى خير. امل هنايا، عفوا نسيت ذلك. عزوا مول الكليو ناضي، لا ناضي، Fast Furious ناضي نقي، هو عطانا كاع الطريق مسكين. تضحك طلع فوق التريطوار. تحسب تاكناوي تران تان تان ترارن تان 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 ترارن، راه magnifique. وحنا كندورو الدراري، normalement interdit ندخلو مع ديك الدخيله، حيتاش ما يمكنش ندخلو بالموتور، ولكن نجيبو ليها الدورة. صراحة ما عقلتش على الطريق مزيان، ما فهمتش، توترات عليا الترونات عليه. الدري سميتو ايوب حبابو، الدري ايوب حبابو سليمان، دراري. والحمامي، حمامي بعدا ما شحال هادي ما شفتوش. mais سليمان وايوب هادو اصدقاء الطفولة، الله يسمح لينا كنا معاشرين معاهم واحد الوقيته، رفقاء السوء. تحية لكم الدراري ضاحكين. كنا كنسكنوا الفوق واحد شوية، كنهبطوا هاد الهبطه كان شي interdit هادي، وكنا كنمشيو على رجلينا. كان ايامات الصغر تقريبا شي 2010 ولا شي 2009، ايامات زمان، ايام زمان. كنا نسكنو هنايا في حي الصناعي، ايامات الفقر والشجاعة. شو هاد الطوموبيل كي دايرة، ايامات الاستعمار. الطوموبيل هذا ايا كنا ندخلو من هاد الدخيله هادشي، واخا الدخيله interdit منين ندوزو للمرسى. OK عاد علاش جبت هاد الطوره هادي صراحة. ايوا حنا السيادي خرجنا في la côte ديال الصويره. اول حاجة نمشيو نديرو هي نحطو هاد الموتور في parking، وغادي ندخلو لداخل ديال الصويره باش نجيبو شي دويره. السلام عليكم صديقي، ما كاينش شي parking هنايا الماطر؟ تمشي طوالة. ديك الساعة بحال هكا. راه يبان لك تما parking. parking كبير تاع الطوموبيل. واخا الله يحفظك، لا يخطيك، الله يكبر بك الدراري، الله يحفظك، لا يخطيك. الدراري صغيرة تما وحق الرب اخوتي، الا الله يعمر هذا شاوتي ربي صراحة تلاقينا مع ولاد الناس. غير هذيك الكلمة الطيبة، يعني انسان ما يعطيك حتى شي حاجة، هذيك الكلمة الطيبة ويرحب بك ويقول لك بهادي وهادي بارك الله يجعل البركة، ما بينا فلوس ما بينا حتى شي حاجة والو، بغينا غير كلمة طيبة وشي like الدراري وشي abonné وشي 100 مليون. والمدام جا لانها ما فطراتش، قلت لها واش تفطري مع الصباح؟ انا فطرت. قلت لي انا ما بغيتش نفطر، قلت لها قالوا تفطري. ودابا جا نديو هاد الضرب الحوت. ايوا الدراري حنا وصلنا في سلام بخير وعلى خير الحمد لله، اللهم لك الحمد. حيدو. هذه الملابس، جبنا معنا شي حويجات نلبسوهم هنا في صويره، ما يمكنش تبقى غادي كتسركل بهاد الجيكيتا هادي. جينا صويره الحمد لله بخير وعلى خير، بدلنا عندنا الحالة، الجيكيتات في ال casque، ال casque الاخر راه درناه في ال coffre، الجيكيتات نخليهم عند ال gardien، وغادي نديكوفريو معكم الصويره الجميلة جدا. كي جاتكم الدراري اوت؟ كي جاتكم الحطيطه ناضيه هي هذيك؟ ما يمكنش تجيو صويره ونبقاو كندورو بالجيكيتا متقلين، ديري الاحتياطات ديالنا ما تخمموش. يلا الدراري نمشيو نحطو هادشي ونديكوفريو الصويره، نعيشو الاجواء ال vibe. Les amis، دخلنا دابا للمرسى وانا نمشيو نضربو شوية ديال الحوت. Alors كاينين بزاف تاع البلانات هنا صراحة تاع الحوت، ولكن كنقلبوا على واحد السيد spécial كنت شفتو ديك النهار في واحد la vidéo وعجبني العزاوي صراحه، وبغينا نمشيو ناكلو عنده، باقي كنقلب عليه بليا في la vidéo في الاخر ديال المرسى. ها هو السيد، ها هو. الصباح وانا كنقلب عليك، ها العلاوي كان ها هو الصباح وانا كنقلبوا عليه. كل كركاع ناكلوه كاع. انا هو الكركاع جا البحر ما شاء الله تبارك. ناخذ شوية تاع les huîtres، قالت لنا شوية تاع les huîtres فينا سيدي. ولدات بسم الله، نعطيو المدام هي الاولى. بسم الله، احنا ناكلو les huîtres ديالنا. إيه بسم الله، كتحس بحال شي موجه ضرباتك اللوجه. بارك الله. انا يا سلام على الكلام. يا سلام على كلام. اللي ما كان عندك على الشياب ما كان. لا ما كلا والو والله، ما كلا شي حاجة. هذا هو قنفذ البحر، هذا مزيان للصدر مزيان. ايوا حنا ندوقوا هذا الشيء هذا بحال المذاق تاع l'orange، بحال هكا. بحال شي حاجة orange بحال هكا. انا هو الكركاع جا البحر قاصح واحد شوية، ولكن واو الكركاع على مدى بصحة وراحة، بصحة وراحة. نعم اشياء ضميره ما كاين الابداع. نعم سيدي، الله يعطيك الخير هاد الشيء هذا، الله يعمر هذا. Les amis، باقي كنتسركلوا في مرسى بعد ما كلينا عند عمو الشياضمي داكشي. يا سلام، ضربنا les huîtres الكركاع واخا هو اللي سماه الكركاع، هو normalement ما تزيدوش الكركاع. ضربنا قنفوذ البحر، كنحسوا بداك الشيء نازل مع الكريشه. يا سلام، دابا كنقلبوا على شي مول الحوت صراحة يكون زوين باش comme ça نمشيو نشويو في هذه البلاصة، ناكلو هو الاول، نضربوا التركيله في مدينة الصويره. دينا كالامار وشوية تاع ال crevettes royales، نديو نضربوا شوية راه القضية الصاشيه. جينا لقينا هاد البلاصة هادي هنا فين غادي نشويو الكويتات ديالنا، نعطيهم للمعلم ونجلسوا نرتاحوا شي شوية هنايا. السي عبد اللطيف لينا الحوت داكشي معتبر. يا سلام، ومع هاد الاجواء ديال المرسى. يا سلام يا سلام. انا نعم سيدي، الحويتات ديالنا ما شاء الله تبارك الله. ديال حنا كنضربوا في خيخيشه ديال البحر، والمذاق ديالها كيفاش داير صراحة. هاد اللعيبة هادو خديتهم انايا حيت شفت واحد الدري كياكلهم في واحد la vidéo عجبوه، وقلت راه نجربهم. بخيخيشه هي وكتحل على شحال. يلا سير حلوها كاملة عاد ناكلوها. دوق هادشي هذا كيدير صراحة. هذا حوت عاجب بحال هذاك كناكلو في مراكش، درت بلي راه من بحال الشوايه الطبلة، الحوت باقي كديرها كتصيد على المعلم كيبان الشوايه حط ضرب. Les amis، من بعد ما ضربنا واحد القسيس يا سلام، انا الكريشه ما شاء الله الحمد لله، اللهم ديما نعمه وحفظها من الزوال. ودابا بغينا نمشيو نضربوا واحد التركيله في المدينة القديمة ديال الصويره اللي عندها واحد التاريخ راه ما يمكنش الدراري. جينا نشوفوا الاجواء ديال سقاله، شحال هادي ما شفناها وشحال هادي ما جينا ليها. تقريبا راه شي شنو نقول لكم، شي 5 سنين 6 سنين. هادشي صراحة باش الموطور شي حاجة زوينة. ما كتخليش عندك الغرام ديال المشكل. كيطلع لك الدم، كدير marche. صويره، اكادير، امسوان، امليل، هادشي ولا نقولوا كركارات. نجربوا les crêpes ديال العزاوي. ها هو ما شاء الله، بارك الله عليك اخويا، هادشي عندك زين ما شاء الله. تجيبها هي هذيك. صعيبة شوية. صعيبة شوية في عام وانا تنتعلم. بارك الله يزعل. كنت في الاول تنحشم باش ندور قدام بنادم، فهمتي؟ ودابا صافي، دابا tranquille، دابا تحكي مع الناس. يا سلام. ومازال تنتعلموا ان شاء الله. برافو عليك. اي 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 الله يشبني. يا سلام. Les amis، من بعد ما دوزنا واحد النهار زوين صراحة في صويره، كلينا، درنا بزاف تاع les activités. Alors دابا حان وقت الرجوع الى مراكش. كيف ما كتعرفوا الدراري، انا العشية خاصني نكون في مراكش ضروري على حساب الخدمة. Alors دابا غنساليو هاد الكشافه ديالنا وعلى شي ميشه كي دايرة، غادي نتحركوا direction مراكش، غنديروا en marche بروم بروم عندنا وغادي نتحركوا. يلا الدراري، نبقى غير نتلاقاو في الطريق. تشاو. ايوا les amis، كسالات ال voyage ديالنا الحمد لله داز كلشي بخير وعلى خير، لان خرجنا صراحة من صويره باقيين شادين الطريق. سالا النهار ديالنا في الصويره، جبنا دويره، تسركلنا مزيان، مشينا كلينا، فوجنا. كيف كتوعدنا ديما الصويره، ديما السياحة الخارجية والداخليه ما شاء الله تبارك الله. صويره منذ الزمن بعيد وهي بحال هكا، اللهم بارك. واش واحد العزاوه ما عرفتش en panne، غندوزو interdit، شي باس ما كاين، شي باس ما كاين، ما عنده شيء. راه الدراري شنو هي هاد العزاوه، واش عنده شي en panne ولا شي حاجة؟ سواق فيه كيقاد شي حاجة، قال لي شكرا شكرا خويا والله الا بخير، ما عندنا والو. فيها باس، يقدر يكون الدري مقابل ليه l'essence ولا طاح به ال moteur en panne، نقدروا ندفعوه ولا المهم شي حاجة وصافي. راه حتى حنا غادي شي نهار نطيحو en panne وغنبغيو شي واحد اللي يعاوننا، هذا هو l'esprit motard صراحة. ومن هاد الميني بار تحية للمطريه كاملين ما كانوا من 50 حتى ل 1250. كما الدراري والله ما عرفت انا فين كاين وشحال باقي ليا ديال الوقت بكثرة العيال اللي عيد. هذا هو جوج شرطات صويره مراكش بلان، مشاو 4 شرطات وباقيين تقريبا باقي لنا الطريق. واش العشران اول مرة نصور لكم بالليل ياك. بقينا شادين stand صراحة في واحد القهوة، بقينا قاعدين تطح واحد ال coucher de soleil، وهي هذيك درت الكاميرا تشارجا معاها طفات ليا قبيلة، كنت نصور لكم coucher de soleil الساعة طفات وطاح علينا الظلام. باقي لينا تقريبا شي 47 كيلومتر، ان شاء الله يكون كيبان لكم بعدا غير واحد شوية. انا راه الظلام دابا وما قاديش ال réglage تاع الكاميرا عليناش، ما بقاش علينا بزاف في مراكش. اليوم بعدو مراكش شي شوية، مراكش بعدا اليوم شي شوية. وباش تسالي الطريقة ديال صوره مع عمره دخل المدينة قرب عامرة والبلايك. الله يستر. شكرا. هي هادي ياك بعدوها واحد شوية. اي الدراري فهمت انايا تعطلت بزاف، ولكن جلسنا درنا واحد القهوة وحنا دخلنا لمراكش ما بقى لنا والو، راه هي مراكش. وقفت درت l'essence عاوتاني، عمرت ال plein. قبيلة راه قبيلة منين وقفت درت القهوة شارجيت نيت الكاميرا ديالي باش نفيني لكم هذا الفيديو هذا. قبيلة وقفت في واحد لقنت درت واحد 20 درهم في l'essence صراحة، اش علات ليا البوله. وهذاك لقنت ماشي شي قنت زعما اللي نقدر فهمتيني نعاود ندير ال plein، بين ندير ال plein بين ندير ال plein، ولكن درت 20 درهم حينتاش l'essence حاجة مهمة تردوا البال الدراري، ما ديرش اي essence في اي بومبا. بلا نجبد لكم السمية تاع البومبات، ولكن المهم و surtout دوك البومبات الصغار اخوتي راكم عارفين هادشي اللي كاين. قربنا نوصلوا لمراكش باش حتى الموتور ان شاء الله الا بغينا نبيعوه بالصفا يا خويا، والسيد اللي غيشري الموتور يدعي معانا ماشي يدعي علينا. ب l'essence بقى نقي، الزويته والمسائل، ال vidange. راكم عارفين انا كيفاش داير في الطالو مع الموتور، راه تنطلع فيه اكثر من راسي. هادشي اللي كاين الدراري. حنا دخلنا لمراكش، تعطلنا بزاف، هادي راه 8. عشران، انه شارع النخيل، هذه هي الحومه ديالي. واخيرا وصلنا لمراكش، الحمد لله بخير وعلى خير. داكشي اللي بغينا في الصويره درناه الحمد لله. اليوم دوزنا journée زوينه، تعطلنا شي شويه، ما كاين باس، هو هادشي اللي كاين الدراري. شكرا بزاف الدراري على ال support ديالكم، وتهلاو ليا في راسكم بزاف بزاف، وما تنساوش تابوناو معنا في la chaîne، الناس الجداد اللي يشوفوا هذا الفيديو هذا، والقدام ما نوصيكمش، راكم عارفين نتوما راه بوحدكم support، ما كاين غير les commentaires زوينين وجمجموا لينا القضيه. يلا الدراري تهلاو.